هتجرب النهارده سناكس عجيبه وغريبه قوي. يعني مثلا اللي قدامك ده شيبسي بالجنزبيل او الزنجبيل، مش عارف الصراحه اسمه ايه. المهم فتحناه وريحته كانت صعبه قوي، بس قلنا برضه هنجربه. اخدت منه واحده وقلت مش هحطه في بقي تاني، وهي اصلا ما رضيتش تجربه. ما عجبهاش ده، طعمه وحش قوي. بس خلاص امشي. نجرب بقى ده. بص ده ايه؟ ده بعوف عامل فشار. ايه ده؟ فشار بالقرفه والكراميل. فشار بالقرفه والكراميل. ماشي، نفتح. وكالعاده المعتاده بتاعت حور، قاعد بفتح لها الكيس وهي مفيش فايده فيها. المهم بقى انها ضايقته وعجبها قوي، بس انا بصراحه ما عجبنيش خالص. كده نخلص بقى ونخش على اللي بعدها، مصاصه من اللي بتفرقع في البق، ونشوف بقى رد فعلها عليها هيبقى عامل ازاي. نزلها تاني. نزلها لك تاني اهو. وش بتاع مزولها في بقها، بس مركزه فيه ازاي. ندخل بقى اللي بعده، وده كان ليه ذكريات كتير قوي معانا شخصيا. عايز اقول لكم بقى ان البتاعه دي انا معرفلهاش اسم، وحرفيا كل واحد بيسميها على مزاجه.